شو جديدك جورج حريري؟ يا عمي والله العظيم ما حدا بقى ياكل من السوق، لأن شيء بخوف بالحقيقة. يا حرام، جايين هيك اكلين معبيين بطنهم. قال له يا زلمة مش مرتاح. قال له ليه شو بك؟ قال له هيك قاعدين هون كثير يعني. قال له حاولت تراجع؟ قال له خي جربت. قال له خي حط اصبعك. قال له خي حطيت اصبعي، جرحت الزعيمه وما في شيء. قال له طيب لك هالمرة حط اصبع بتمك واصبع بدريارك واكبسهم فرد مرة، انا اكيد بتراجع. قال له بلكي ما رجعت. قال له بدلهم. واو يا قوية. اكيد بتراجع ساعتها، اكيد بتراجع. يلا الثانية، الثانية حريق on fire. الحريق اسم على مسمى، الحريق on fire. قال له بدلهم. قلت له ايش بيك دخلك؟ هالولاد سهرانين عند هشام بال MTV. قال لها ايش بك يا مرة؟ قلت له قوم انزل على الفرماشية جيب لك شي حبة شي. اليوم تقدم الطب، صار في حبوب، صار في أدوية. 35 سنة يا زلمة، 30 سنة قوم انقبر. قال لها طيب يا عم استحي. قلت له فيش حيان، قوم زيت. نزل على الفرماشية عطاه حبة الفرماشيني، قال له يا عم هيدي مفعولة على 3 أيام، بتاخدها قبل الموضوع بربع ساعة. يعني وصل على البيت، فات وصل اخذ الحبة وفات تحمم، بلش يتليف من هون ومن هون، يتليف ايه موعود. يلا خلص ربع ساعة تيت مفعول الحبة، لبس الكلسون النصي هيدا له زرار من قدام، قطش الزرار وصار عيط يا نصيرة يا نصيرة طلي. اشبك طلي طلي زلمة ولا لا؟ أنا مش زلمة لايكي. يي ان زلمة يا تقبرني. لك الوقفة أشو مبسوط فيي، لك الوقفة 20 25 سنة يا زلمة، يا حرام عليك، قرب تقبرني. هي زلمة ولا لا؟ صارت هي تقرب وهو يقرب، هي تقرب وهو يقرب. هاي شو منيح يا تقبرني. لك شو مبسوط، لك الوقفة لك قرب، ضل يقرب توصلوا قبال بعضهم، وصلوا قبال بعضهم عمل هيك تم. قلت له يا زلمة اشبوه، يا زلمة قصر له، قلت ليش عمل هيك؟ قال له ليش عمل هيك؟ اخو عرفك. هاي قال له عرفك، بده اياه ما يعرفها من بعيد، ما كان شايفها وعين وحده. يا حرام. طالعين تحشيشي للعمى. قال له شو ريس؟ قال له تمام. قال له يا زلمة حلمت امبارح، انا حلمت انه انا بباريس عم ببرم بالشانزليزيه، كليبر، سان جورج، ورويك، يا الله يلعن اختها لباريس. قال له انا حلمت كمان. قال له شو حلمت؟ قال له انا حلمت تجوزت. قال له ليه بتتجوز ما بتقلي؟ قال له سألت عنك، قال له لباريس.